رائع. شمال؟ وين؟ بالميتور؟ بعيد ولا قريب؟ هذا الحوجز شو اسمه كان يا؟ ليك تعال تفرج كيف عاملين لحالهم كل حجورة وليد. حسين حج حسين. انا عنده بالعمودية بدي ابعث له 10. نعم على جنزير هذا الطوير. المجموعة اللي عنده تريحوا. ما في داعي نطلع لعنده. قرب لحاله؟ نحن بنقربه لعنده.